السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي غوسيت جديده. اليوم كما راكم تشوفوا معايا جيت ندير معكم طمينه بمناسبه المولد النبوي الشريف راهو على الابواب. ان شاء الله يلقانا بخير وعلى خير. على بالي كاين بزاف هكذايا ديزابوني ولا مشتركات راهم معنا في لاشين يحوسوا على اون غوسيت تاع طمينه اللي تبقى توجور طريه، ماشي نديروها صباح ولا عشيه نلقاوها يابسه. اليوم انا حنبارطاجي معكم الطريقه ديالي مع كامل لي سوكري، كامل الاسرار كيفاش تبقى لنا الطمينه ديالنا طريه اطول وقت ممكن، اون بليس راح تجينا بزاف بنينه بطريقه سهله. ميم لا ديكوراسيون رايحه تكون بزاف سامبل، ماناش راح نكلفو كامل روحنا. بلا ما نطول عليكم نروحو نكتشفوا كيف لا ريسيت و لي زانغريديون. بسم الله نبداو بلي زانغريديون. عندي هنايا 2 كيلات تاع دقيق، استعملت انايا اليوم الدقيق المتوسط لا سمول موين، وهنايا نسحقو كيله تاع العسل، كيله تاع الزبده، وهنايا عندي كميه قليله برك كونتيتي صغيره قيس اون كويير ديسير، قيس مغرفه تاع الديسير تاع مزهر. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا كميه فريمون قليله. بسم الله نبداو لا بريباراسيون تاع الطمينه ديالنا. في مقله راني رايحه نحط هادوك 2 كيلات ديالي تاع الدقيق. انا استعملت اليوم 2 كيلات، نتوما استعملوا الكيله اللي حبيتو، تقدروا تكيلو بالكاس، تقدروا تكيلو بالبول، كل واحد سولون لا كونتيتي اللي راهو حايبها. كيما قلت لكم نحطوا السميد ديالنا في مقله كيما راكم تشوفوا معايا. هنايا راني بديت نحمص في الدقيق ديالي، فوالا شعلت عليها على نار قليله. شوفوا فريمون حطيت المقله ديالي ابتي فو كيما راكم تشوفوا، ما تشعلولهاش نار قويه سينو السميد ديالكم تمتم يتحرق. كي تكونوا تحمصوا الطمينه وتقووا الفرن ولا تقووا النار، لا سيمول تاعكم تمتم تتحرق. فوالا ونبداو نحركوا، لازم ما تحبسوش كامل حتى يبدا يدي هذيك لا بيل كولور دوغي، حتى يبدا يولي لنا هذاك اللون الذهبي شباب هكذا. ما تغفلوش، ماشي تقولي زعما نخليه يتحمص ونروح نخدم كاش عفسه ولا نروح نخدم شغلي تو من داك نجي نقلبو. نو رايح يجيك محروق باسكو سميت شتو كل حبه كيفاش تجي ايباربي، يجي مزربع. الوغ كاينه حبه اللي رايحه تولي لك دوغي، كاينه حبه اللي حتولي لا كولور تاعها روج، كاين حبيبات اللي يتحرقوا. دونك لازم ما تغفليش عليه، تقعدي غير تقلبي فيه حتى يتحمص لك. فوالا هذه القاعده الثانيه. والقاعده الثالثه لازم ديروه في مقله ثقيله، كيما انايا اليوم استعملت مقله ثقيله. لو كان ديروه في مقله رقيقه راه واحد يتحرق لكم تانيك فاسيلمون. هكذا نقعدوا نقلبوا فيه كيما قلت لكم حتى ياخذ هذاك اللون الذهبي شباب، حتى يولي بيان دوغي. كل واحد كيفاش يحب الدقيق ديالو ولا السميد ديالو، كاين اللي يحبو فونسي، كاين اللي يحبو كلير، كل واحد وكيفاش، كل ريجيون كيفاش. حنايا دابيتود الدقيق توجور نحمصوه للطمينه، وكاين بزاف ناس اللي يفوروه ابري يحمصوه. هادوك بوكو بلوس اللي عندهم بروبليم تاع لو كولون، لي مرض الكولون ديالهم ساكن ما يقدروش ياكلوا هكذاك لا سومول ديريكتومون محمصه، رايحه تسبب لهم دي دولور، رايحين يتوجعوا في ليستوما تاعهم. الوغ كاين بزاف اللي يفوروه. فوالا اون سي جامي نعطيكم ليدي كاش واحده معانا هكذا تكون مضراره من لو كولون تاعها، نقول لك دو بريفيرونس لازم تفوريه ابري تحمصيه. فوالا ما تقدريش تفوريه برك وديري ديريكتومون الطمينه ديالك باسكو ماشي راح تجيك بنينه. لازم الدقيق ديالك يدي ريحه النار كيما نقولوا. فوالا لازم يتحمص باش ما تجيكش البنه تاع الطمينه شغل خضره. فوالا سينو اللي الحمد لله ماشي مريضه وربي شافي ان شاء الله كل مريض تحمص الدقيق ديالها بهذه الطريقه. ديجا طريقه تاع الطمينه معروفه. فوالا نكمل نحمص انايا كامل الدقيق ديالي ونرجع معكم باش نشوفوا لا كولور اللي خرجت لي. هاوليك هنايا السميد ديالي بعد ما حمصته وكملت. فوالا شوفوا لا كولور اللي تحصلت عليها، اون بيل كولور دوغي. ما على باليش نتوما كيفاش يتبان لكم مع ليكليراج والكاميرا ايتو. انا نحبو هكذايا يكون محمص على وجه واحد. فوالا ما نحبش نخليه كلاغ سينو ديك الطمينه ما تجيش بنينه، نحسها شغل خضره وماشي طايبه. وما نحبش ثاني نديرو فونسي حتى تولي تبان حامقه ومحروقه.
فوالا. نزيد نعطيكم اون اوتر استوس كي تحمصوا السميد ديالكم وتكملوا، جامي تخلوه في هذيك المقله سخونه، باسكو ديك المقله تكون سخونه اوتوماتيكمون لا كولور تاع السميد ديالكم رايحه تزيد تحماق او يزيد يتحمص وحده، ميم هذيك المقله تكون اور دو فو. الوغ توجور ديروا هكذايا في ريسيبيون ولا في اون غروند اسيات، ولا شوفوا نتوما فاش تساعدكم، وخلوه يبرد كومبليتمون. فوالا نخلوه يبرد باش نقدروا نستعملوه. لو كان نستعملوا سميد وهو سخون مع الزبده ولا العسل دوكاتي كي رايحين نذوبوهم، الطمينه تاعنا رايحه تجينا معجنه. الوغ دو بريفيرونس نخلوه دو كوتي باش يبرد. هنايا راني رايحه نبدا نخدم هذاك لو ميلونج تاع الزبده والعسل. اول حاجه هنايا في لا مارميت ديالي توجور سيو خدموا بحاجه ثقيله باش ما يتحرق لكمش الانغريديون ديالكم. اول حاجه ندير هنايا الكيله تاعي تاع الزبده ونخليها تذوب بيان سور ا بتي فو. الوغ خيرت معكم اليوم هاد لا ريسيت تاع الطمينه باسكو على بالنا بلي المولد النبوي الشريف راهو على الابواب، ما بقالوش ان شاء الله يلقانا بخير وعلى خير. الوغ خممت هكذايا في البنات اللي يحبوا يسيو طمينه بور لا بروميير فوا، ولا ميم لي مولفين يسيوها وما تنجح لهمش تيبس لهم، نقول لك اليوم انا عطيتها لك بمقادير مضبوطه وحنعطيها لك بكامل لي سوكري. الوغ سييها وان شاء الله تنجحي فيها اوتوماتيكمون. الا درتي هاد لا ريسيت وتبعتي كامل لي كونساي، تبعتي كامل النصائح، رايحه تشد معاك مده طويله وتبقى لك طريه. فوالا ماشي ديريها صباح العشيه تولي كي الحجره تولي يابسه. سيي هاد لي زاستوس كيما راني نعطيهم لك، ان شاء الله الطمينه تاعك رايحه تبقى لك طريه. فوالا هنايا الزبده ديالي كيما شفتوا راهي دابت كومبليتمون. هنايا في هاد ليتاب راني رايحه نزيد هذيك الكيله تاع العسل. فوالا سي لو ميم بول اللي كيلت به الزبده ديالي هو اللي كيلت به العسل، لازم تكيلو بنفس الكيله. وكيف كيف سي لو ميم بول تاع اللي كيلنا به السميد، لازم تكيلو كامل بنفس الكيله. على بها قلت لكم بمقادير مضبوطه باش الطمينه تاعكم تنجح لكم، ما يجيش فيها بزاف ليدام، وثاني كما قلت لكم تبقى لكم طريه مده طويله. هنايا نحرك هذاك العسل ديالي بيان باش يتخلط وينسجم مليح مع هذاك لو بور مع الزبده. فوالا هي كاين بزاف اللي يخدموها بالزبده الحره، سي انكور ميو تجي بلو بون وتجي هايله خير وخير. بصح اللي ما تكونش متوفره معاها معليش تستعمل المارغرين كيما استعملت انايا. ديجا جينيرالمون دوكاتي كلنا نستعملوها بلا مارغرين. فوالا نخلطوها بيان وما نخلوش هاد لو ميلونج حتى يغلي ويدير لنا هذوك النبابل اللي يدير لنا هذوك لي بولب، نو جوست يرفد لنا الغليه. غير تبداو تشوفوه شغل هاد لو ميلونج حب يبدا يغلي تماتيك طفوا عليه النار. وتوجور راني نخدم على ان بتي فو، راني نخدم على نار قليله. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا لو ميلونج تاع الزبده والعسل راهو حايب يرفد لي الغليه. فوالا كيما راكم تشوفوا في لي كوتي ولا في لي باروا ديالو راهو بدا يحب شغل يغلي. انايا في هاد ليتاب نطفي عليه كيما قلت لكم ما تخلوش حتى يغلي بزاف. فوالا هنايا في هاد ليتاب راني رايحه نزيد هذيك مغرفه صغيره ولا ديك لا بتيت كونتيتي اللي قلت لكم قسم مغرفه تاع الديسير تاع المزهر. المزهر هو السر اللي راح يخلي لنا الطمينه ديالنا تشد مده طويله وهي طريه، باسكو واسمو هاد المزهر راح يشرب لنا هذوك الحبيبات تاع الدقيق، راح يعطيهم طراوه. فوالا لا بالنا بلي المزهر يطري العفسه يطري لاباط ولا يطري. فوالا هذا هو لو سكري اللي راح يخلي لكم الطمينه ديالكم تشد مده طويله. فوالا نخلطوها بيان. وهنايا في هاد ليطاب كاين اللي يحب يدوزن ولا ينكه هاد لو ميلونج تاع الزبده مع العسل، كاين اللي يحب يدير كالكو زيبيس، كاين بزاف دي ريجيون اللي يحبوها معقره، كاين اللي يحب يدير حلوه الترك، كاين اللي يحب يدير ثاني جلجلان محمص ومرحي، كاين اللي يحب يدير كاوكاو، كاين اللي يحب يدير لوز. كل واحد ولو بو ديالو. انا اليوم راني نستعمل والو، حنا في الدار نحبوها سامبل ونحبوها شغل لو غو تاع بكري. فوالا وهنايا عندي هذاك الدقيق اللي حمصتو كيما قلت لكم نخلوه يبرد بيان. نبدا ندير غير بالعقل، ما ترموهش كامل، ما ديروهش على دفعه واحده، قسموه هكذايا اون دو ولا اون كالكو بارتي. فوالا ونبداو نخلطو كامل لو ميلونج ديالنا تاع السميد مع الزبده والعسل وهذيك المغرفه تاع المزهر. نتوما هنايا كيما قلت لكم نكهوا الطمينه تاعكم كيما تحبوا، تقدروا ديروا القرفه، تقدروا ديروا اي حاجه تحبوها، الحرور، كل واحد واش يدير، كل واحد واش يحب. حنايا كيما قلت لكم في الدار نحبوها سامبل. نزيد نكمل انايا هنايا السميد اللي بقى لي.
فوالا كيما قلت لكم نديروه اون دو فوا وتوجور نخلطوها مليح حتى تشرب لنا هاد لو ميلونج تاع العسل والزبده. فوالا خلطو بيان دوك وحدها تشرب. هايدا خلطو بيان باش كي تسربوها في الطبسي في لي كوتي تاع الطبسي ما يجيكمش هذاك ليدام. فوالا هنايا في هاد ليطاب كي تخلطو بيان ابري كي تسربوها ماش رايحه تجيكم هذاك ليدام في لاسيات ديالكم. فوالا دي فوا الطمينه تكون بنينه بصح هذاك ليدام باردون هو لي ديرونجي. فوالا خلطوها بيان حتى تشرب مليح باش هذوك الحبيبات تاع الدقيق تاعنا كيطراولنا مع هذاك الماء زهر. اون ميلونج بيان. فوالا هنايا في هاد ليطاب بعد ما خلطتها بيان وراني نشوف بلي هذوك الحبيبات تاع السميد ديالي شربوا لي هذاك ليدام. فوالا راكم تشوفوا بلي ما كاش ليدام هكذا من الفوق ولا من الكوتي ولا ما نعرف اللي تبان لكم بيان. هنايا في هاد ليطاب راني حنخليها تشرب شويه مده 2 دقائق با بلوس. فوالا نخليها تروبوزي شويه كيما نقولوا تتقعد وتشرب لي كامل البنه تاع الزبده والعسل. نخليها تشرب مده 2 دقائق ونعاود نرجع معاكم. هنايا بعد ما خليتها شربت لي مده 2 دقائق راني رايحه نبدا ندريسي في الطمينه ديالي في لاسيات. بسم الله. فوالا شوفوا ما تخلوهاش حتى تيبس ابري ما تقدروش تتحكموا فيها وما تخلوهاش تانيك بزاف جاريه. هكذا لازم يكون عندها هاد القوام هاد لا تيكستور. اون توكا في الطبسي ابري رايحه تزيد تشد روحها بيان وتزيد تحكم روحها اون ميم طون رايحه تجينا طريه. فوالا ندريسيوها بيان. شوفوا كي تحطوها تبدا تمشي وحدها تمشي فاسيلمون ماشي يابسه. كاين بزاف ناس يحبوا الطمينه حنا في الدار نموتوا عليها نقعدوا نديرها يعني سون ايفينمون بلا ما تكون اوكازيون ولا مناسبه ولا من داك نديرها. نحبها بزاف مع القهوه ودي فوا نخليها حتى تبرد باش نكونسوميها ما ناكلهاش مع القهوه كل واحد كيفاش يحبها. فوالا الطمينه تاع المولود عندها ان غو بارتيكولير سبحان الله بين الطمينه تاع المولود والطمينه تاع لو نوفو ني تو ماشي لو ميم غو مالغري كو نخدموهم بنفس المقادير ونفس المكونات. فوالا سينون لو غو ما يجيناش كيف كل حاجه والبنه ديالها. فوالا نكمل ندريسي كامل الطمينه ديالي في لاسيات ونولي معكم. هنايا ديروا غير هاد لو بتي جيست ديروا غير هكذايا الطمينه تاعكم رايحه تسقم كامل في لاسيات وتمشي فاسيلمون وتمشي لنا وحدها. فوالا غير هكذا. هنايا راني رايحه نبدا ندير لا ديكوراسيون للطمينه ديالي. بالنسبه لا ديكوراسيون كل وحده كيفاش تحب. انا توجور نحب حاجه سامبل برك ما نحبش ندير هذوك لي دراجي تو باسكو حنايا في الدار ماناش رايحين نكونسوميوهم. فوالا حاجه سامبل وخلاص. وبيان سور القرفه كي نقولوا طمينه بلا قرفه ما هي طمينه. هنا كما قلت لكم لا ديكوراسيون تولي لكم كل وحده تستعمل واش عندها وما تكلفوش بزاف روحكم باسكو جينيرالمون هذيك لا ديكوراسيون اللي نديروها لهم ماشي حتنتكل جينيرالمون تتنحى وتترمى. الوغ بوركوا لو غاسبياج نديرو الفيس هكذايا لي تكونسوميو كيما الجوز حاجات تكونسوما ولا كحبيبات لوز ولا كل وحده ومقدورها كل وحده واش عندها في الدار. المهم ديري الفل حاجه تكون بنينه. فوالا بنينه وبروبر بيان سور. فوالا هنايا راني ندير لها حبيبات جوز حاجه بزاف سهله. نكملها لا ديكوراسيون ديالي ونتلاقاو ان شاء الله في ليطاب فينال. الوغ هذه هي الطمينه ديالنا في الشكل النهائي بعد ما كملت لها اون توش خفيفه برك تاع لا ديكوراسيون وخليتها بردت بيان وزادت تقعدت كما راكم تشوفوا فيها جات ما شاء الله هذاك السميد مسحر على لون واحد جات بيان دوغي. فوالا شربت بيان هذاك العسل مع الزبده فريمون جات ما شاء الله كما شفتوا معايا عطيت لكم كامل لي سكري اللي نستعملهم انايا في الطمينه ديالي. الوغ بسم الله نرفد لكم شويه نشوفوا كيفاش جات شوفوا شحال جات طريه. فوالا كوميم راه عندها وقت ملي كملت لها لا ديكوراسيون تاعها خليتها قسمه بردت شويه. فوالا شوفوا كيفاش تجي ما شاء الله تجي بزاف طريه وخفيفه. فوالا نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها. الوغ هذه هي لا غوسيت تاعنا تاع اليوم اللي كانت الطمينه تاع المولود. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها كما قلت لكم. ديروا كامل لي سكري اللي قلت لكم عليهم واحترموا المقادير باذن الله راكم رايحين تنجحوا فيها وتبقى لكم مده طويله وهي طريه.
لهنايا نكون وصلنا لافان تاع لا فيديو. الى عجبتكم لا ريسيت ديالي ولا ميثود ما تنساوش ان جيم، خلوا لي ان كومونتير، راني نقرا كامل لي كومونتير ديالكم. بارك الله فيكم ويعطيكم الصحه. وإلا كانت هذه لا بروميير فوا لي تزوري لاشين تاعي وعجباتك ما تنسيش تابوني باش يوصلك كامل جديد ديالي. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل. مع السلامه.